استاذ عمر يسلم عليكم، كان بده يحضر بس تدرون البارحة هو جاي من السفر. طبعا استاذ احمد زميل بكره القدم، كان عنده ضربه يسارية خرافية، ما اعرف يعني بعدها هو يلعب لو لا. ان شاء الله، ان شاء الله. دور على جلال حسن كان. حياك الله. طبعا استاذ عمر يسلم عليكم، كان بده يحضر بس تدرون البارحة هو جاي من السفر. احنا ان شاء الله بدينا وفق جدول زمني. الفرق الرياضية اكو خطه لهم، خطه يعني تجهيز وخطه اعداد، من ضمنها هي تجهيز ساحات. طبعا الخطة الثانية مو قسم الاعمدة ونواقص الساحات، اكو تاجير للساحات يمكن هاليومين راح نعطيهم اياه. الثالثة يمكن شراء ملابس رياضية، بعدين الدورات اخر شيء. ليش؟ حتى تجي تنسجم ويا فترة الانتخابات. احنا قد يكون الموضوع هو مو مسالة انتخابات، استاذ عمر وغيره يجب ان يكون داعم للشباب، الشباب المفروض كنا ندعمهم بس. احنا ان شاء الله بدينا وفق جدول زمني. الفرق الرياضية اكو خطه لهم، خطه يعني تجهيز وخطه اعداد. على مستوى المدينة نعتبر نفسنا جزء لا يتجزأ، سواء كانت مسؤولية ملقاة على عاتقنا او غير معنيين بالامر. كل الاحوال اي شيء يصب بمصلحة المدينة راح نكون مشاركين. اللي ما عنده مسؤول واللي ما عنده ظهر بالمحافظة كل شيء ما له. جيت بيها وخضت هذا المعترك وعرفت السلبيات والايجابيات اللي احنا يعني حقيقة مهملين في الجزيرة خاصة. اللي ما عنده مسؤول واللي ما عنده ظهر بالمحافظة كل شيء ما له. ما اظن اكو مبادرة قبل هيك صارت، يهيئ ملاعب، يسوي شيء، ماكو. لا تقولوا الانتخابات الاولية مال البرلمان او غيرها او حتى الانتخابات كان يوزع دريس 12 قطعه ويقول له روح، ما يهيئ له ملعب، لان هو اللاعب يريد الملعب، ما يريد الفانيله، يريد شيء يلعب عليه، يريد ساحة معدله، يريد اهداف، يريد شباك، يريد كرات، هاي اللي يريد. احنا تواصلنا حقيقة، يعني انا واللجنة اللي وياي، احنا استاذ عمر تعرفون انتم يعني مو جديد علينا، وداعم للرياضة قبل ما يرشح للانتخابات. الرجل يعني قال شكو صعوبات للفرق ان شاء الله انا اوفرها، ومشروعه تعرفون انتم اللي جيتوا لشنوبه وقعدنا ويا استاذ عمر، السلام ورحمة الله، اللي قعدنا ويا استاذ عمر، استاذ عمر مشروعه اكبر من فرق شعبية، مشروعه حتى يعني هو قال اني اسوي مدينة رياضية، مدينة رياضية مكتملة اذا الله يسر وراد وصار. تعرفون انتم هدفه هو هدف المحافظة ان شاء الله.